وأخص بالشكر أخي القائد منتصر الشتاء على هذا العطاء والتعاون الذي بالفعل يخلق بوتقة من الاهتمام بالثقافة والاهتمام بالعمل الجمعوي داخل الكنيسات ومناطقها. شكرا كثير. ودعوني أرحب بكم على طريقتي بقصيدتي اليوم الخمساء. الخمساء هي الروح المغردة في سماء الوطن. الخمساء الروح المغردة في سماء الوطن، يا رجالا تزول برؤياهم المحن، وطيبة تكسو نساءكم تفر هاربة من بين ضلوعهن الفتن، وطيبة تكسو نساءكم تفر هاربة من بين ضلوعهن الفتن. يا شوقنا الكبير، يا حضنا دافئا للملك والأمير والسفير ولكل مالك ضمير. يا خميساء، يا عطاء، يا انتماء يتغنى به الثرى المغربي وننحني من أجله، فهو الثرى القدسي، الثرى القدسي، الثرى القدسي. صراخ حرفي. عانقت الحلم الغافي بجانبي وشعرت بدفء مملكة يغمرني. عانقت الحلم الغافي بجانبي وشعرت بدفء مملكة يغمرني. يرتسم تاريخ شعبها على شفاف قلبي فيسحرني، وبدر ملك يجعل مني فارسا لحرف بالانتماء يأمرني، وبدر ملك يجعل مني فارسا لحرف بالانتماء يأمرني، فأنحني أقبل ثرى ممزوج بدم العظماء فيسرني. يا مملكة الشرفاء، يا المدن الشماء، يا القرى العصماء، يا عاصمة الوحدة في السراء والضراء. يا ملكا تهتف باسمه النجوم في السماء ومجده يرفع اسم المملكة في العلياء. أحبكم والله، أحبكم والله، أحبكم والله، وأقسم بكسر الهاء سيبقى ما حيث انتمائي، سيبقى ما حيث انتمائي، لأنكم للفخر ضياء وللعزة كبرياء، وعظمة المغرب في قلبي تنطق الصخرة الصماء. أحبكم والله، أحبكم والله، وشرف لحرفي أن يصرخ أنه مغربي الانتماء، مغربي الانتماء، مغربي الانتماء. مسافر عبر الانتظار، ما زلت انتظر ذاك الفجر البازغ من عتمة الانتظار، احمل آهاتي وصرخاتي واحط بها على طائرة تسافر بي تحاكي البحار، تداعب عيوني مدن العز والفخار، تحتضني طوبية مراكش، احتضن انسانية الدار البيضاء، ألامس تاريخ فاس، أقبل وجد الكبرياء، أنحني أمام الخميساء العطاء. أكتب حروفي على سماء القرى، أقبل أيادي الباعين، أترك ذاتي عبر الأسواق وأغادر، أرسل بروحي إلى مساجدها وأدعو ربي أن يباركها ويحمي عابرها
يحميها ويحمي عاملها وزائرها وحافظ ملكها ومليكها. أرسل بروحي إلى مساجدها وأدعو ربي أن يباركها ويحمي عابرها وزائرها وحافظ ملكها ومليكها. كم أشتاق لترابها وأحترق على أبوابها وأنسج حروفي من دمي في محرابها. فأنا ابنها، أنا ابنها، أنا ابنها، أفتخر بعظمتها، أنحني أمام روادها، كتابها، أدبائها، شعرائها، وسأبقى أنقش حروف المغرب على جدار قلبي هاتفا به النبض، هاتفا به النبض، هاتفا به النبض. أحيا في عيونهم. هناك بين الطيبة والكرم التكأس وحوار ملائكي نسجت وعيون حدقت ونسجت معالم اللقاء ونبض من صفاء حادث منه. رسم لوحة تاريخية أصيلة على حدود ضلوعي، دعاني لأشعل شعلة انتمائي أينما تواجدت. هكذا كان عرق الأماكن المتناثر حولي يأخذني وروحي إلى تواجدهم، عطرهم، أنفاسهم، لأسجل اسمي باسمهم. وأغرق في بحرهم محيطهم وحتى بين ضفائرهم، فهم زينوا كل لقاء بكبريائهم وشموخهم ولون علمهم الواقف صامدا بين خطوط جباههم. عشقت أرضهم فنقشت اسم مغربهم ومشرقهم، وناديت بأحلامي لقاء مليكهم، وسأبقى أنحني أمام حبهم، لأن المغرب يحيا بعشقهم، يحيا بعشقهم، يحيا بعشقهم. قصيدة يا قلمي تمرد، وهذه القصيدة لها علاقة بكل من يمتشط قلما أو يمتشط قلبه ويكتبه. يا قلمي تمرد، اكسر كل السلاسل، اصرخ وقاتل. يا قلمي تمرد، اكسر كل السلاسل، اصرخ وقاتل. بين ضلوعك ثورة وقنابل، تقدم تقدم، فأنت عنوان التغيير في كل المحافل. سطورك مشاعر تنير الطريق للصغير والكبير والسائر والمناضل. اكتب يا قلمي تاريخي بدمي، اكتب يا قلمي تاريخي بدمي، واجعل مني شهيدا أغير وجه التاريخ وأحرق كل ظالم. فأنا إن حملتك أصبر نفسي، أكرم نفسي، أجعل مني مثقف، ولشعبي بالحرية أهتف، وبأحبار دموية علمية كاتب صوتي أقصد، ليبقى كل مثقف بالجهل يعصف. فإن ثارت الشعوب كاتب الشعر والكتاب والديوان ينصف. فهم ما زالوا عنوانا لحريتنا، وعلينا أن نعترف. عشت يا قلمي حلما وحقيقة، لا تغتالني، لا تكتم صوتي، ولا تدعوني في أقضية التحقيق أعترف. دعونا نخرج قليلا إلى القلب
هو حديث الرومانسي. خلف كل عظيم قصيدة ولا مرأة؟ جيت على خط. قصيدة ولا مرأة؟ جيت على خط. أنا لا أخفو إلا على صدر قصيدة، ولا أشعر بالدفء إلا إن داعب جسدي شعر قصيدة، ولا أنتقي الخيال إلا إن قبلتني شفاه قصيدة، ولا أذوق كنبعة سكر إلا إن راودتني عن نفسها قصيدة، ولا أشعر باقتراب موتي إلا عند شعوري بحزن قصيدة، ولا أقترب إلا لنداء القصيدة. بالك. ولا أبكي إلا بين ذراعي القصيدة، وأبتسم فقط عند استجمامي على سواحل خاصرة القصيدة، وشقائي يكون عند ركبتي بارتشاف شهد القصيدة. أيتها القصيدة ذكريني بقمريك ونجومك، دعي عضك يرسم لي علما، تكوني أنت بدايته وأنا نهايته. أيتها القصيدة دعيني أحبك كما أشاء، وأكتبك كما أشاء، وأجهر بك كما أشاء، وأخبئ رغباتي بين سطورك كما أشاء، ولتشهد على براءتي السماء، وأعلم أن خلف كل عظيم قصيدة هكذا كانوا وما زالوا العظماء ينحنون أمام رقي القصيدة. وما زلت أحبك أيتها الفريدة، لأنك أول وآخر قصيدة. وما زلت أحبك أيتها الفريدة، لأنك أول وآخر قصيدة. جواز السفر. بالأمس القريب وضعت أحلامي داخل حقيبة السفر، حملت جوازي ووقفت على الشباك أنتظر طائرتي، ونداء مدون انطلقنا مع صداه، وبقيت على شباك الطائرة حتى ألمعت زجاجه الذي أندى جبهه ولوحت وداعا منينا، وسألت الغائب الحاضر بين ضلوعي هل سألقاك في غربتي. وحطت الطائرة فجأة لتحتضن مطار غروبتي، لتصفو أحلامي وتوقظ مخيلتي، وهناك اصطدم طموحي بغربتي، وصرخت فلسطينيتي وتنهدت الله، ونظرت على المسموح واللا مسموح في أرض لغتي، فكان الطير المغرد فوق سلاسل الغربة يبحث عن جواز سفري، وسألني متى موعد عودتي، فقلت له اليوم، فبلاد الغروبة أصبحت سجني ومعتقلي. من لم يقدس المرأة لن يقدس شيئا، من لم يقدس المرأة لن ينتهي لوطن. الفلسطينية في فلسطين خلقت النساء كالسماء، السماء تسمع بنجوم الطهارة والبراءة، والنساء ما زالت تنزف الدماء، فهي تشكو فلسطين أولى الانتماء،
فهي الأم لحن ندائي وهي ثكل الشهداء، هي الزوجة حرمان أصل الاستقواء والافتراء، هي الحبيبة زغرودة الصفاء والهناء، هي المغربية، هي الفلسطينية التي لا زالت شموخا لا ينحني إلا لقدر خلقها عنقاء. أيتها الفلسطينية يا طهارة البيداء، أرى بين عيونك حزنا يرسم دولة فيحاء، أرى على خاطرك علما يلتف يزرع ريحانا يبقي الصحراء. فتضحياتك أمي زوجتي خطيبتي معشوقتي قد أبكت الصخر الصماء، فالأسر خلق بين وجدار العزل لم يحتال فيك وسيلة البقاء، والغربة أخبرت سيرتك فرسمت الفنان وأجمعت حروفا وبخورا معشر الشعراء. فيا مليك السماء يا مليك السماء، أليست المغربية أليست المغربية أليست المغربية حورية تغرد في جنانك الرحباء؟ أليست المغربية من رسمت حدود جنتها فتناثرت أشلاءه؟ أليست الفلسطينية قديسة لا ترجل المجد بين يديها مقدما لعظمتها كل الحناء؟ يا عالما لوحته موجوما بألوان سوداء، أنا المغربية أنا المغربية أم الزائر والقائد والأسير والسفير والجريح، أنا سيدة الشهداء. ولن ينال مني من سعوا في بحر سيناء، ولن تنال مني طلقات الإقصاء، فأنا المغربية ومن لا يعرفني فليستل سيفا وخيلا ويلحق بي، فأنا ذاهبة لأرفع العلم فوق مآل قدس العظماء، ذاهبة لأرفع العلم فوق كنائس ومساجد قدس العظماء قدس العظماء قدس العظماء. أنا يسألني بجانبي ربع فنجان قهوة والتعب يتأرجح بين الأرض والسماء، وأنفاس سجارة مرهقة وأنفاس سجارة مرهقة مثلي ترسم لي فوارق، وارتشاق بنكهة سوداء تسير رويدا داخل الأمعاء. وشخص آخر هو أنا يسألني داخل الرواتب تشاكسني وكأن شيئا استحلفني أن لا أتركني. وكم كان الاستلقاء لا يعجبني، إلى أنني بدأت أستجمع بعض حلم أرسمه على الأوراق بقلم يحمل وجعا وألم تغلقه ومضات خيال، رياح تبعثر الأوراق وفي جوفي حب وعشق يدعو القصيدة للاحتراق، وأشعر بحرارة تلتهم الساقي، ووقفت أمام الحروف وإذ بها تطلب الفراق، وكنت قد تجاوزت حدود الاشتياق، ورفضت للرغبة الانسياق، وأشعلت سجارة أخرى، وارتشفت رشفة الوصال باستحرار، وتمسكت ابتهالات لعلي أنال أجرا في تفسير أمره ورسم الكهف، وكان هناك الخيال يشفط به نهرا، وتعالت تمهيداتي وكأنني تعودت الجهر، ووقفت على أطال النظرة أنادي الشفقة وأداعب النجمة أستعطف الوردة أن يجيبني. كيف يعيش الصدق وكيف يقدم لأرواح العشاق العبقة، وكيف يفرغ عاشقا في المنفى، وهل حاول يوم العمل بالعسل المصفى فأجاب الوردة بالدمع المقفى، وابتسامات امتزجت بمليون قبلة، وصرخت أعلمت حبيبتي من الوردة ما معنى الأشقى، اعلمي حبيبتي فأنا عرفت الكأس وما تبقى،
وصرخت أعلمت حبيبتي من الوردة ما معنى النشقة اعلمي حبيبتي، فأنا علمت الكأس وما تبقى، أنا علمت الكأس